يا هلا والله متابعين. اليوم يا اخوان راح نلعب ببجي موبايل، ال mode الجديد، قصدي الجديد. اليوم يا اخوان قبل لا نلعب نوريكم شوي تستفادون ان شاء الله، ما من امها فايدة كذب. اذا تريدون مثلا تطورون من ذني، تعالوا هذن اكواد شلون تسووهن. هذن ثلاثة، هذن واحد، اثنين، ثلاثة، تكتبون هذني، تشوفون ذني ثلاثة تكتبون، مو ذني ذن. ما علينا، بعد اللي يريد يسوي احنا يا اخوان لا تنسون زر ال like والاشتراك يا اخوان 1000 مشترك ايش وقت يا اخوان؟ نزل والله يعني حلو، ما اعرف، سبايدر مان حلو، وكان مو بمدينة يعني زين اسطوري، خاصة راح نرجع خمسة ارواح في ذاك ال game اللي نفس فيه. الساعة جاينا واحد، كل ساعة جاينا واحد، يمكن 1000، صاروا 500 واحد. شباب، ليش ما نطلع من ال game؟ ما اعرف، احسيك احسن. هو اسوأ game بالتاريخ راح يصير، متأكد. شنو راح يصير؟ طبعا ننزل مرة واحنا انتظر هنا اريد الفنشة. هنا انتظر. لا والله حرام، مش هذه ساعة يعني شلون تضرب روحك راح تموت. ويلك ثلاثة، ليش هنا يا اخوان؟ الفيديو يمكن خرف، ما ادري شلون، ما اعرف، بس شوفوا لها لقطة. aim aim واكو. اخوان، اريد اضبط الوضع شوية، لوش loot ونجيكم. طبعا منا تطبون ومنك تطلعون، منا اكو شغلة تضربونها يا اخوان. شوفوا الحركات، تسلق مو هلاين مو هك. صور اللواعيب. نرجع لهم، بيدور يا بيدور هسه. 60 frame، بس المرة يعلق، ما أعرف ليه. طبعا شباب، إذا بسم الله مش frame، ليش؟ شلون ال aim؟ شوفوا هالحركة هذه، اوف ام الحركة هذه شنو؟ اول مرة اشوفها. احا، لا يا اخوان، هذا شنو؟ كيف اقدر اشوفها يا رب؟ لا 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 لا، إذا ما تشتغل. نمشي. راح نروح نعالج اصدقائنا. وش بيك؟ وش يمك ابوك بقلبك؟ ها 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 ها، شنو يعني؟ وين اروح اسحلك؟ لحظة، هنا تعال اشحلك. اليوم ما اخلي دم ابقى اليوم. لحظة، عدلنا هذيك ولا نكنسل. راح نروح ليه؟ شو يسوي؟ نقول ايس كريم، ايس كريم، ايس كريم، بيبسي، كولا، سحلب. اي راح نبدأ نجمع لواعيب. يا اخوان راح نبدأ نجمع لواعيب لان ما اريد اطول، ما اريد اخليه. من كيف السيجي وياك الجديد ويجوك وغير بجد. ليش حبيت هذا الموت؟ لان اكو واحد يضرب وراه وانا قاعد اسوي اخوان. نزل واحد هنا، راح نطول. اي والله دمي غير، توني اموت. خربتي مش غدار. ليه يا اخوان المتابعين ليش تقتلون؟ تراني يعني والله من كل مكان، من كل مكان، والله ما اقدر. استغفر الله. يا اخوان راح نضبط الشخصات، نضبط الوضع. نجيكم. ياتا ياتا يا خيلت. لا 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 لا، ثقال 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 ثقال، اركض. يا اخوان صاحبي واحد كلب، والله كلب. والله غير، والله غير. صار ساعة فوق، يا ساعة والله دقيقة فوق الدقيقة يما ما يعالجني، قاعد يلوت. شوف يعالجوني لا، بعد ما اطب سكوت، بعد ما اطب سكوت. هذا من نفس استغفر الله. ليش انا طب سكوت؟ والله يعني استغفر الله. ليش ما يساعدون؟ ما ادري، ما عندهم. يا اخوان هنا وصلنا لكم نهاية يا اخوان هنا وصلنا لكم نهاية المقطع. لا تنسون زر اللايك والاشتراك. اصبر شوي، صبر. الصبر مفتاح الفرج. ابدا احاول. المهم هنا وصلنا لكم نهاية المقطع. لا تنسون زر اللايك والاشتراك، وسلام.